بتحبي المحشي؟ طب عايزاه يطلع طعمه زي بتاع امك او بتاع جدتك؟ السر مش في الحشوه ولا في السلق، السر كله في الصلصه. النهارده هقولك على طريقه صلصه المحشي اللي بتخلي ريحته تجنن كده من على باب البيت. كان معايا 3 بصلات متوسطين، وكان معايا قطعه صغيره من اللية. ممكن تستغني عنها، بس هي بتخلي ريحه المحشي في حته تانية بجد. هفرمهم كويس جدا في الكبه، وبعد كده هجيب حله على النار واحط فيهم معلقه من السمنه ومعلقه من الزيت. ممكن تستغني عن الزيت وتحطي بس معلقتين من السمنه، وهفضل اقلب فيهم كده لحد لما يبتدوا يحمروا بالشكل ده. واول لما تبتدي تحمر كده هحط البهارات بتاعتي: فلفل اسود، رشه صغيره من جوز الطيب، وهقلبهم مع بعض. اول لما ريحتهم تطلع كده هحط معلقه صغيره من الكمون. وبعد كده هقوم جايه حاطه بقى عصير الطماطم بتاعي. لو الطماطم بتاعتك مش حمرا ممكن تحطي معلقتين صلصه، بس انا ما كانت حمرا وما استخدمتش الصلصه. جبت بقى الخضره بتاعت المحشي بتاعتي اللي هي كانت شبت، كزبره، بقدونس، وفرمتهم كويس جدا مع بعض. وببتدي اول لما تبتدي الصلصه تتسبك بالمنظر ده هقوم جايه حاطه مكعب من المرق، نص معلقه من الشطه، وهبتدي بقى احط ربع الكميه بتاعتي من الخضره. دي بجد بتخلي ريحه المحشي تحفه. بغطيه بقى، اقلبهم مع بعض واغطيه واسيبها بقى تتسبك على نار هاديه. اول لما تبتدي تتسبك احط الملح بتاعي. بصوا، تعرفوا منين انها اتسبكت؟ ان الايدام بيفصل عن الصلصه بالشكل ده. هقوم جاي حاطه بقى، اطفي النار واحط الكميه بتاعه الكزبره بتاعتي او الخضره بتاعتي اللي باقيه، واحط الرز بتاعي واقلبهم مع بعض، واحشي بقى واسوي. عايزه اقول لكم ريحته بتجنن بجد، وطعمه مش قادره اقول لكم. اوعدك بعد كده مفيش محشي غير بالصلصه السحريه دي. بجد يا ريت تجربوها وتنزلوا تصلوا لي على النبي في التعليقات، واشوفكم في تكه جديده وتركايه جديده مع نونا.